كما شفنا، ولا كان ها هبط راه يهبطهم. هذا الميكانيزم هنا كاين واحد الموتور لداخل هو اللي كيدور هادي باش طيح الديجانكتور باش تهبطو. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، متتبعي قناه فولتا بريم الكتريك. هذا واحد اللقاء جديد ودرس جديد. صادفات الصدفه انني لقيت واحد البروجي زوين جديد خدامين عليه الاخوان ديالنا، وحبيت انني نشاركو معكم فيه لي كومبوزون كما شفناهم اخر مره ولا في المرات السابقه طول هذا العام وحنا كنبارطاجيو المعلومات. هنا كاينين بزاف ديال الحوايج اللي كانوا مفرقين مجموعين في كفر واحد. كاين واحد الكومبوزون اللي مهم بزاف، انا تعرفت عليه غير دابا مع الاخوان، وانا نقاسمكم نفس الفكره ونفس التجربه ديالتي. دونك كنتمنى المحتوى ديال القناه يكون كيعجبكم. الا كان المحتوى كيعجبكم دونك كينال الرضا ديالكم، بارطاجيوه مع الاخوان ديالكم وحاولوا تعاونونا في البارطاج. ندخلوا نصلبوا الموضوع ونجيو نشوفوا اشنو اللي كاين في هذا الكفر اللي مهم بالنسبه للجميع. مرحبا بكم معنا. كما قلنا الكفري ديال اليوم اللي هنشاركوا معكم في لافاز صافون ديالو ولا في الواجهه كاينه لا بريزونستونسيو كما كنديروا ديما. دونك هما هادو غندخلوا لداخل باش نشوفوا شنو اللي كاين. اهم عنصر اللي كنت هضرت لكم اللي انا اكتشفته حتى انا بالدور ديالي دابا هو هذا الكومبوزون. نخليوه حتى الاخر ونهضروا عليه. بطبيعه الحال الاخوان كلهم كاين اللي يتسال على هذا اشنا هو وهذا حنا نعطيو الدوره ونشرحوا اشنو اللي كاين. دونك هنا كاين لانفيرسور. دونك هنا كاين لانفيرسور، عندنا لاليمونطاسيون تاع لوين يعني الريزو، حنا كنسميو لوين هو المكتب الوطني للكهرباء عندنا حنا في المغرب. دونك الريزو، وكاين لي جروب الكتروجين. دونك لقينا باش كيتقطع الضوء حنا كنحولوا للجروب الكتروجين هكا. دونك هنا نحتفظوا بالاليمونطاسيون تاع الترانسفورماتور ولا المحول اللي عندنا. من بعد الكوبلاج تاع المحول كاين عندنا واحد الديجانكتور اللي هو ديجانكتور غاردي. هذا لو تيب تاع ديجانكتور ديفيرونسيال بالنسبه للاخوان اللي متبعين دائما معنا. هنا في الكورونت فويت 500 ملي امبير، وفي الديجانكتور عندنا هنا كيمشي حتى 30 امبير. الريغلاج ديالو دابا كاين على 10 امبير. هذا الديجانكتور هو اللي كيعطينا الكونتور بالنسبه للاخوان اللي كيسولوا على الكونتور وعلى البرانشمون تاع الكونتور. دونك عندنا الفاز كيدخل وكيخرج وكيمشي للريبارتيتور. الفاز الثاني والثالث والنوتر كيعاود يخرجوا كيمشيو للريبارتيتور بحال هذا الشكل. وهكا كيكون كيحسب لينا شحال من كيلووات اللي كلينا اللي كونسومينا. هنا من بعد منه كاين ريبارتيتور، نوع اخر ديال الريبارتيتور اللي 125 امبير. كنا شفنا الريبارتيتورات تاع 40 امبير وديال 250 وهذا. من بعد الريبارتيتور عندنا ديجانكتورات مانيتوثيرميك، وشرحنا اشنا هو المانيتوثيرميك واشنا هما لي تيب تاع ديجانكتور اللي كاينين. قلنا بانه ديجانكتور مانيتوثيرميك او لي ديجانكتور كينقسموا لثلاثه الانواع: ديجانكتور تيرميك، ديجانكتور مانيتيك، وديجانكتور مانيتوثيرميك. وقلنا هذا المانيتوثيرميك كتخدم عندنا في الحاله اللي كيكون عندنا فيها الكور سيركوي او الحاله اللي كيكون عندنا فيها سورشارج. في السورشارج كيسخنوا لي كابل، كيعطينا درجات الحراره كترتفع في لي لام اللي كاينين في الداخل ديال الديجانكتور وكيقطع علينا. دونك كيدير لنا البروتيكسيون بانواعها الاثنين، يعني السورشارج يعني طلعات لومبيراج طلعات لا شارج، والكور سيركوي فاش كيتلاقى الفاز مع الفاز او النوتر مع النوتر. هنا قلنا ديجانكتور مانيتوثيرميك. الفرق ما بين هذا انه 4 بول وهذا 1 بي بلس ان. كنا مسولناكم اشنا هو الفرق ما بين 1 بي بلس ان و 2 بي و 3 بي. هنا كاين 2 بي. وردوا البال هنا الصامبول تاع النوتر في هذا. دونك هنا النوتر ما مبروتيجيش والفاز مبروتيجي. فاش كنقولوا 1 بي بلس ان كنهضروا على الفاز مبروتيجي والنوتر ما مبروتيجي. الا كنقولوا 2 بي او 3 بي او 4 بي يعني بالاربعه لي فاز والنوتر او البارد مبروتيجين. هنا بريز د كورون سور راي كيتسمى باش الا بغينا ناخذوا الضو شي بي سي بورطابل. ريبارتيتور هو اللي كيفرق. البارافودر شرحته
في الدروس الحلقات اللي فاتوا هذا الشهر. دونك بياس درو شونج ديال البارافودر هي هذه. لي بورت فيزيبل اللي كيعطيونا لي بريزونس طونسيون. عندنا لي بورن باش نديرو جونكسيون ما بين تيغان وما بين لانستالاسيون ديالنا. نرجعوا للاهم كومبوزون اللي كنا هضرنا عليه في البدايه. نعطيكم واحد الفكره. هادو كيخدموا بزاف مع لي ريزو تيليكوم، يعني مع الكومونيكاسيون. بمعنى اش؟ فاش كتكون عندنا واحد لا كابين اولا واحد الغرفه في واحد البلاصه بعيده في الجبل مثلا، وكاين ريزو ديال لونتين تاع الاتصالات تما، في ديك الغرفه خاص الناس ديال الاتصالات يعرفوا واش مقطوع الضوء على ديك الغرفه او لا. الا كان مقطوع عليها الضوء دونك يوصل لهم انفورماسيون، لانه سي ان سينيال، عنده دي كونتاكت سينيال كيعطيو معلومه لهم بانه كاين الضوء. وهذا الكومبوزون هو اللي كيطلع الديجانكتور بوحدو اترافير واحد لو طون بري سيليكسيوني، يعني واحد الوقت من بعد واحد الوقت محدده انت كتحددها فيه. كتقول ليه مثلا الا وصلت 10 ثواني او 8 ثواني او دقيقه وما رجعش الضوء وما طلعش شي واحد ديجانكتور، طلعو انت بوحدك. دونك اترافير هاد الوقيته طلع وفيه لي طونطاتيف، المره الاولى الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه والسادسه عاد كيعطيك الارم بان كاين شي مشكل كبير في الديجانكتور ما بغاش يطلع. دونك هذا هو الدور ديالو، باش الا تقطع الضوء في شي بلاصه هو يطلع لنا الضوء. نحاولوا نديرو تي بي ونشرحوا هذا الشيء اللي قلت دابا اللي شرحت، نحاولوا نديروه اون تي بي، مي ندخلوا بعدا هو الاول في الديتاي ديال اشنو اللي كاين فيه. نشوف هنا لا ريفيرونس ديالو بالنسبه للناس اللي كيقلبوا على المعلومات ولا كيحاولوا يخدموا بنفس لي كومبوزون اللي كنخدموا بهم حنا ولا كنقلبوا عليهم. ار بي 23 هنا فيه كوميداتور نخدموا اولا نطفي. هذا ديال الرشارج ديال لي باتري، الديفو ديال الباتري الا كانوا لي باتري مشارجين ولا لا. هضرت لكم ديك الساعه على لو طون، دونك الوقيته اللي هيديكلونشي هو فيها ديجانكتور اللي خاصو يديكلونشي فيها، يعني من بعد شحال من ديال الوقت، واش 8 ثواني 2 دقائق 10 دقائق حتى ل 10 السوايع. انا كنقول ليه الا دازت هاد الوقيته عاد انت طلع لي الديجانكتور. هنا فيه واحد ليكرون كتعطينا الكونتور ديال دوك المحاولات اللي قلنا اللي هضرنا عليهم، الاولى الثانيه الثالثه حتى السادسه. انه كيحاول المره الاولى ويطلع ديجانكتور ما كيقدرش، الثانيه والثالثه ولا كان مشكل عاد كيعطينا ديفو. هضرت لكم ديك الساعه على الكومونيكاسيون لي كونتاكت ولا. دونك هنا موديل دو كومونيكاسيون يقدر كومونيكا مع الريزو. وهنا لي كونتاكت اللي عندنا ديال الالارم، دونك لي كونتاكت اللي كيكونوا في الديفو هذا. حنا نحاولوا نديروا كما قلنا نكريو ديفو ونشوفوا شنو اللي يوقع، نطيحوا الديجانكتور ديالنا. هو طبيعه الحال دابا كيحسب دوك الثواني، حسبوا حتى نتوما معاه من 1 حتى 8 غيبان لكم. دونك كيحسب اكزاكتومون هو يطلع لنا الديجانكتور وعطانا طونطاتيف الاولى انه الاولى نطلع الديجانكتور ديالو. لو كان شي مشكل عاود طيح ثاني هو وطاح ثاني ولا ما قدرش يطلعو، يعاود يحسب ثاني من 0 حتى 8 ويطلق الضوء للوزين. دونك عاود حسبها ثاني وكيحسب شحال من مره كان عنده هذا المشكل. هنا كاين فاند كورس هو اللي كيعطيه ليطا ديال هذا الانتريبتور، انا هذا بالنسبه ليه هو باش كيعرف بانه راه الديجانكتور ماكسيت ولا ما ماكسيتيش. دونك هو طلع كما شفنا، ولا كان هابط راه يهبطهم. هذا الميكانيزم هنا كاين واحد الموتور للداخل هو اللي كيدور هذه باش طيح الديجانكتور باش تهبطو. كنعتقد انه هادو معلومات جديدين بالنسبه للاخوه اللي متبعين لنا. وهنا الانفيرسور مانيوال، كاين اللي كيسميه انفيرسور، كاين اللي كيسميه الا تي اس. دونك هو باش كنشونجيو ما بين لي جوج ديال لي سورس داليمونطاسيون. كنعتقد ان الفيديو ديال اليوم فيه مجموعه من الاشياء اللي جديده اللي تعلمناها جميع، اللي اش نقول اللي مفيده للاخوان كلهم باش نعرفوا انه كيفاش يمكن الواحد الكومبوزون يطلع ديجانكتور الا كان طاح بوحدو بلا ما يدير الانسان التدخل ديالو. دونك هذه فكره فقط بسيطه للاخوان ديالنا. الا كان هذا المحتوى كاين الاعجاب ديالكم ما تنساوش انه تبارطاجيوه مع الاخوان ديالكم كما كنقول في كل فيديو باش نزيدوا لقدام. راه الضغوطات كاينين كبيره علينا باش نوقفوا اولا نستمروا، وكنتمنوا اننا نستمروا بالدعم ديالكم وبالتشجيعات ديالكم. هذا محمد يحييكم، تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.